أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا. ما شاء الله ما شاء الله. ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. ما شاء الله. إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا. والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا. ما شاء الله ما شاء الله. ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. ما شاء الله. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله
بسيط فريد. ثم قبضنا إلينا قبضا يسيرا. ما شاء الله. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سبحانا. والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. ما شاء الله. وهو الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته. ما شاء الله. سبحان الله. جزاك الله. وهو الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا. سبحان الله. لنحيي به بلدة ميتا سبحان الله. ما شاء الله. ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. وأنزلنا من السماء ماء طهورا. لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما
أنعاما وناسيا كثيرا. ولقد صرفنا بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا ولو شئنا لجعلنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. ما شاء الله. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. ما شاء الله. اللهم زد وهو الذي مرج البحرين هذا عذب هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج. سبحان الله. ما شاء الله. وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها
والقمر إذا تليها والنهر إذا جليها. سبحان الله ما شاء الله. والقمر إذا تليها والنهر إذا جليها والليل إذا يغشى وما بنيها. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. احسنت يا شيخ، اللهم زد فزيد. والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقواها. والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فجورها وتقويها قد أفلح من زكيها. قد أفلح من زكيها وقد خاب من دسيها. صدق الله.